नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे खिलाफत, नारे हैदरी। मुर्शिद करीम आले नबी औलाद अली पीर सैयद महबूब हुसैन शाह बुखारी। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह।
الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن رحمة الله قريب من المحسنين. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم اوصل ثواب هذه الكلمات الطيبات الزاكيات وجميع هذه الاشياء الى ارواح جميع الانبياء، خصوصا الى روح حضرت احمد مجتبى محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم، وإلى أزواج الطاهرات وبنات المكرمات، وإلى أرواح الخلفاء الأربع وسائر الصحابة من المهاجرين والأنصار، وإلى أرواح شهداء بدر وشهداء أحد وشهداء كربلاء، وإلى أرواح التابعين وتبع التابعين، وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا ومشايخنا وأساتذتنا وجميع متعلقاتنا، وإلى أرواح المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، خصوصا إلى روح هذا المرحوم. يا الله مرحوم کو جنت الفردوس نصیب فرما، جنت العدن نصیب فرما، شرابا طہورا نصیب فرما، چشمہ تسنیم نصیب فرما، حوض کوثر نصیب فرما. یا اللہ مرحوم دی قبر کو سرسبز و شاداب فرما. یا اللہ مرحوم دی قبر کو باغ و بہار فرما. یا اللہ مرحوم دی قبر کو گل و گلزار بنا. یا اللہ مرحوم دی قبر کو روضہ من ریاض الجنہ بنا. یا اللہ مرحوم دی صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرما. یا اللہ مرحوم کو عذاب قبر تو مامون و محفوظ فرما. یا اللہ مرحوم دی مغفرت و بخشش فرما. یا اللہ مرحوم کو جنت چالہ علیین جگہ عطا فرما. یا اللہ مرحوم کو اپنے جوار رحمت جگہ عطا فرما. یا اللہ مرحوم نے لکشیہ کو معاف فرما. یا اللہ مرحوم نے خطامہ کو درگزر فرما. یا اللہ مرحوم کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دی شفاعت کبریٰ نصیب فرما. یا اللہ جمی مومنین جمی مومنات جمی مسلمین جمی مسلمات دی مغفرت و بخشش فرما. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.